بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من عباده الرحماء، أحمده سبحانه وأشكره على السراء والضراء، وأصلي وأسلم على سيدنا كاتم الرسل وسيد الأنبياء. أما بعد، يا أحبائي، في هذا المجلس العلمي وقد شهد فيه أصحاب العلم والفن إلقاء الخطابة نوع من الجراءة والجسارة، وهو توفيق من الله عز وجل، وله الحمد والشكر. فالموضوع المحدد هو القوانين الشخصية للمسلمين وحكومتنا الهندية. يا شبان المدارس الإسلامية، إن المسلمين في الهند مهدكون بأخطار جسيمة. إنهم يواجهون المصائب والنوازل على جبهات متعددة، يواجهون الآلام والكوارث على جوانب مختلفة. التعصب الهندوسي يعمل عمله، القوات الطائفية تزيق بالمسلمين زرعا وتحيط بهم من كل الجوانب، فتزر نفوسهم وأملاكهم، تزر عزتهم وشرفهم، تزر دينهم وأمرهم. كل ولاية من ولايات الهند وأهاليها المسلمون مسابون بالشيطات الخبيثة، بالسفاكية المظلمة، بالإجراءات الموحشة للعناصر الدنسة من القوات الطائفية التي تقودها الحكومة خفاء وعلنا، سرا وجهرا. المنظمات الهندوسية المتعصبة المتشددة كأنها ولدت ونشأت لإجلاء المسلمين عن وطنهم العزيز، والإقلاع للإسلام والمسلمين من بلادهم الهند. فهذه العناصر الهندوسية المتعصبة دخلت في كل شعبة من شعب الحكومة، وغلبت على كل محكمة من محاكمها، فتشتعل الاشتباكات الطائفية والنيران العدوانية ضد المسلمين، وما إلى ذلك من الفتن والمصائب والإجراءات الغاشمة والأفاعيل الحيوانية التي يواجهها المسلمون على جبهات مختلفة. يا أحبائي، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن حكومتنا وقواتها، حكومتنا وزعمائها، إنها تكون غير مخلصة للإسلام والمسلمين، فإنها تبذل كسالى لجهودها لتشريعية الإسلام والمسلمين. إنها تتخذ طرائق قانونية لإبعاد المسلمين عن ثقافتهم الدينية والإسلامية. إنها تسبق المنهج التعليمي بالصبغة الوثنية، بصبغة المخالفة التي تخالف كل المخالفة عن الدين السماوي وتعاليمه البيضاء النقية. فلازما ويقينا تتأثر بأذهان الأطفال المعصومين من المسلمين، فهم يتشككون دينا وإيمانا، يتشككون عقيدة وشريعة. إن الحكومة لها جهود قانونية، جهود خفية، جهود شنيعة، جهود باطلة مقدسة ضد الإسلام والمسلمين، فهرسها طويل جدا لا يمكن حصرها في هذا الوقت الضيق. لكن يا أصدقائي، يا زملائي، يا أحبائي، أكبر خطر لدينا وأكبر حزن وهم لنا أن حكومتنا اليوم تداخل مداخلة سافرة، تداخل في أحوالنا الشخصية للإسلام، تداخل في قضايانا الإسلامية التي لا يأتيها الباطل من بين يديها ولا من خلفها. إنها تنزيل من حكيم مجيد، تداخل في قضايانا الآيلية المنزلة من السماء، من النكاح والطلاق، ومن الوراثة والهبة، ومن الخلي والتبني، ومن الأماكن الأوقاف وما إلى ذلك. فإنها لا تدري أن المسلمين يستطيعون أن يتحملوا الظلم والجور، يتحملوا العذاب والنكال، يتحملوا الخسارة والنقصان، يتحملوا المصائب الكبرى والفتن العظمى. إنهم يتحملون كل شيء، لكنهم لا يتحملون المداخلة في الدين، المداخلة في العقائد الإسلامية، المداخلة في التعاليم السماوية، لأنهم يؤمنون بذلك الكتاب السماوي الذي يأمرهم صراحة ووضاحة، فيقول: إن الحكم إلا لله، الحكم لله العلي الكبير، ألا له الخلق والأمر، اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء، ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. يا أحبائي في الدين، فواجب علينا أن نطالب من حكومتنا وقواتها مطالبة أقوى،
ألا تداخل في أهوالنا الشخصية للإسلام، وألا تخالف قوانين الجمهورية للبلاد التي تمنع كل فرد من أفرادها حرية الدين والعقيدة، وإلا تواجه العواقب السيئة كما واجهت الحكومات المتعددة في الأزمان المختلفة في التاريخ. أخيرا ندعو الله أن يحفظنا من مكر الماكرين الحاسدين الظالمين والجائرين. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.